بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الجمع الكريم، إذا طلعت شمس النهار فإنها أمارة تسليمي عليكم فسلموا، سلام من الرحمن في كل ساعة، وروح وريحان وجنات وأنعم. غربت الشمس وأدينا بعدها فريضة من فرائض الله علينا، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا مجلس من مجالس العلم نحتسبها عند ربنا سبحانه وتعالى، نرجو بركتها ونرجو عظيم ثوابها ونوالها من ربنا، ومنها هذه الخصائص والفضائل الخمس التي أخبر بها نبينا صلى الله عليه وسلم. فأولها أن يقال لكم في ختام مجلسكم: قوموا فانصرفوا مغفورا لكم. وثانيها أن هذه السكينة بادية فيكم وعليكم، تتنزل عليكم السكينة، لا صخب ولا ضوضاء ولا سب ولا شتم، كما هي في الأسواق وكما هي في غير المساجد. الثالثة أنها تغشاكم، أي تعمكم رحمة الله جل وعلا، القريب والبعيد، حتى من جلس في المجلس لم يستفد علما يستفيد منها أجرا بهذه الرحمة التي تغشاه. الرابعة أنها تحفكم ملائكة الله السياحة في أرضه، تستتبع مجالس الذكر فتحف أهلها اغتباطا بصنيعهم، كما تضرب الملائكة أجنحتها خضعانا لطالب العلم في صنيعه. والفضيلة الخامسة، ويا لها من فضيلة، أن الله جل وعلا يذكركم في ملئه الأعلى ذكر مدح وثناء وإشادة: هؤلاء عبادي اجتمعوا لأجلي ولذكري ولتعظيمي. يمدحكم جل وعلا ويباهي بكم بهذا عند ملائكته. بالأمس شهد المسلمون يوم عرفة، وفي عشيته دنا سبحانه منهم إلى سماء الدنيا، فباهى بأهل عرفة ملائكته. وفي مجالس الذكر يذكر الله جل وعلا المتجالسين فيه عنده على جهة المدح والثناء، وهذه والله عظيمة، وحسبكم بها لمن نالته. وفيها أيضا من الفضائل ما روى مالك في موطئه بإسناد صحيح عن عبد الله بن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: وجبت محبتي للمتحابين في، وللمتجالسين في، وللمتزاورين في، وللمتبادلين في. وأظنها لكم في هذه المساجد وفي هذه الحلق تنالون منها ولو أن تتجالسون فيه، أي لأجله جل وعلا وما يقرب إليه. سمعتم عنوان هذه المحاضرة: في التثبت والشائعات. هذا المرض السرطاني المتعلق بالقلوب، ويظهر آثارها على الجوارح نطقا وهو الأشهر، وكتابة ولا تعدو عن ذلك النطق. هي سبب انثلام أمر الناس ودبة قالة السوء بينهم، هي سبب الخذلان، وهو سبب التخذيل بين المؤمنين. والأصل في تعظيمها وتحريمها وتشنيعها
كلام ربي في القرآن، وفي سورة سماها العلماء بسورة الآداب، لأن الله أدب بها المؤمنين، فمن تأدب بهذه السورة فهو من المؤمنين، ومن لم يتأدب بها فهو من الطاغين. فاختر لنفسك يا رعاك الله مع أي الفريقين تريد أن تكون وتصير. يقول الله جل وعلا في سورة الحجرات في آية منها تتعلق بما نحن بصدده: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. هذه الآية خطاب لمن؟ لك أيها المؤمن. فإن سمعت في القرآن يا أيها الذين آمنوا فأرعها سمعك وافتح لها آذان قلبك، فإنك أنت المخاطب. وإذا سمعت يا أيها الناس فالمخاطب المؤمن والكافر، البر والفاجر. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ. هذه الآية جاء في سبب نزولها أحاديث مسندة وأحاديث مرسلة، والمسند منها رواه ابن عباس وجابر وأم سلمة وضرار ابن عمرو الخزاعي، ورواه أخوه علقمة رضي الله عنهم، أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا مزكيا أن يأتي بزكوات من بعثهم إليه إلى بني المصطلق، فلما أقبل عليهم وكان بينه وبينهم عداوات في الجاهلية خشي، وبدأ الشيطان يضعف في قلبه بأنواع الهقاوي وأنواع الظنون، فلما سمعوا بمقدمه خرجوا يستقبلونه خارج بيوتهم، بل تقدموا إلى منازلهم بمسافة تعظيما وإجلالا لرسول الله إليهم صلى الله عليه وسلم. فلما رأى اجتماعهم زاد الشيطان في قلبه ما كان يظنه من ظن السوء، أنهم خرجوا ليؤذوه، فرجع وهم يرونه من بعيد، رجع، فأعظم ذلك عليهم، فخشوا أن يكون جاءه كتاب من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخشوا أن يكون غضبة من الله نزلت فيهم أو غضبة من رسوله. تشاوروا، فقال سيدهم الحارث بن ضرار: نقبل بزكاتنا على النبي صلى الله عليه وسلم. ذاك الرجل رجع إلى رسول الله فكذب عليهم وقال: يا رسول الله إنهم منعوني زكاتهم، لما قام فيه من خوف منهم وما قام فيه من سوء ظن بهم، لما كان في النفوس ما كان فيها من العداوات الجاهلية. هذا الأمر يتكرر يا أخواني، ما تكراره علائق النفوس بما كان بين الأسلاف من العداوات، وجلها على طفسة من طفاس الدنيا، يتحادون على أراضي، على مراعي، فيتقاتلون ويتذابحون ويتوارثونها فيما بينهم. لما أن رجع وأخبر النبي بذلك غضب عليه الصلاة والسلام، فكون لهم كتيبة جيشا وجعل عليه خالد بن الوليد، وحبس ذلك الرجل عنده. أقبل خالد رضي الله عنه، وهم لما استبطأوا رسول الله وخشوا أنه نزل فيهم شيء أقبلوا بصدقاتهم أي بزكواتهم يسوقونها
إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وبينهم وبين المدينة مسافة. في أثناء الطريق التقى جيش خالد بهم، فقالوا لهم: أين تريدون؟ قالوا: نريد رسول الله، تأخر علينا مزكيه وهذه زكاتنا. وقالوا لخالد: أين تريد؟ قال: إنما جئت إليكم لأؤدبكم. فلما تعالموا الخبر رجعوا جميعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وكان سيدهم الحارث بن ضرار. قال: يا رسول الله، رأينا مصدقك أقبل علينا من بعيد ثم نكف، أي رجع، فظننا أنه نزل فينا كتاب من الله فيه غضبة الله وغضبة رسوله، فجئنا تائبين يخشون أنه نزل فيهم شيء. فتبين للنبي صلى الله عليه وسلم هذه الشائعة ودعاية السوء، وفيها قول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ. سمى الله هذا فاسقا لكذبه عليهم وكذبه على رسول الله، وكاد أن يقع فيهم السيف. إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، والتبين هو التثبت. ولهذا جاء في الحديث أنه قال صلى الله عليه وسلم: التثبت والتبين من الرحمن، والعجلة من أين؟ من الشيطان. تأملوا في فعالنا وفي أحوالنا، جلها على العجلة، مطفوقين في أقوالنا، في ظنوننا، في أخبار التي نتناقلها، في مصادرنا الضائعة. وش مصادر الناس؟ إما مجالس، وإلا الآن وسائل التواصل الاجتماعي كرست هذا المعنى الذي نهى الله المؤمنين عنه: إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة، تصيبوهم في سوء ظن بهم أولا، واعتقاد السوء منهم ثانيا، ثم ما يجر ذلك من تأديبهم أو قتلهم أو تغريمهم ثالثا. أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين، لأن الظلم عاقبته الندم، والبغي وخيمته الندم، فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. هذا إذا جاءك الخبر من فاسق. وأما إذا نظرنا في الأخبار التي تشوع وتشيع بين الناس في الكبار والصغار، في ولاة أمورنا من علمائنا وأمرائنا، أو في كبرائنا، أو في عامتنا، وجدنا مصادرها مجهولة، حتى الفساق ما بلغوها. مبناها على ماذا؟ يقولون ونقل إلينا وشفنا في المحل الفلاني مع عجلة وسوء ظن، تتشكل هذه الأخبار إلى شائعات ما أعظم أثرها على الناس. ومنها المنافقون قديما وحديثا، هم الذين يركبون مركب هذه الشائعات. وتأملوا في آيات أنزلها الله من سورة النور في براءة عائشة رضي الله عنها، ما سببها؟ هذه الشائعات التي تولى كبرها رأس المنافقين، لم يرى فاحشة بعينه، وإنما بناها على سوء ظنه وخبث طويته. رأى صفوان بن المعطل رضي الله عنه يسوق بعيره وعائشة فوق البعير وهو يمشي، حتى ما أردفها وراءه كما كان العرب يفعلون. والضحى من النهار قدموا على الجيش، فقال: هذا المنافق، وتولاها المنافقون في وسائل الإعلام الفاسدة وهي قالة السوء، حتى فشى بين الناس. وعائشة رضي الله عنها لم تعلم بما يحاك فيها ولا بما يقال في شأنها،
أخذت على هذا شهرا كاملا ترى من رسول الله التغير، لأنه أمر يتعلق به، يتعلق بعرضه الشريف عليه الصلاة والسلام. والناس يخوضون قيلا وقالا، وهذا قول الله جل وعلا، هذا نوع من أنواع الشائعات، كيف بأنواعها وأشكالها؟ كيف وقد أصغى الكبار والصغار إلى جوالاتهم ومقاطعهم في السناب، في التيك توك، في التويتر، فيما يأتي بعد ذلك وقبلها في القنوات وفي المساحات المختلفة، خاضوا فيما خاضوا فيه. فقال الله جل وعلا منبها ومحذرا: ليس لهم خاصة بل لهم ولنا، إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا. ما في شيء، كلام عادي مما نسمعها وتسمعونها، تهوينا لهذا الأمر وعدم تعظيم له. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. كيف يكون هينا في نفوسكم؟ باستمرائه مرة بعد مرة، في التعود عليه، في الإصغاء إليه، تستغربه أولا ثم تستمرئه ثانيا وثالثا ورابعا. ويا لله كيف عصم الله جل وعلا الإيمان، عصم الله بالإيمان من شاء من عباده، لأن زمن الشائعات لا يثبت فيها إلا الخلص من المؤمنين، جعل الله بين أعينهم فخافوه، حفظوا أبصارهم وسمعهم وكلامهم أن يحسب عليهم في غضب الله جل وعلا من ذلك بشيء. أبو الدرداء عويمر رضي الله عنه وامرأته، حديث الرجل مع أهله يتحدثان بما يتناقله الناس في شأن عائشة. بماذا اتهمت عائشة؟ بالفعل القبيح الذي لا يليق لا بها ولا ببيتها ولا بأبيها ولا بأمها ولا برسول الله صلى الله عليه وسلم. أكمل من وطئت قدماه على هذه الثرى. والله يقول في في آية الأحزاب: الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. قال أبو الدرداء يخاطب زوجته أم الدرداء رضي الله عنهما: أتفعلينه أنت؟ أي هذا الفعل القبيح تفعلينه؟ قالت: لا والله يا أبا الدرداء لا أفعله. ماذا قال أبو الدرداء؟ والله لعائشة خير منك وهي لا تفعله. وفيها قول الله جل وعلا: لولا إذ سمعتموه، أي كل قالت سوء، ومنها اتهام عائشة بالإفك والفاحشة. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. كيف ظنوا بأنفسهم خيرا؟ لما قالت أم الدرداء لا أفعله، قال أبو الدرداء: والله عائشة خير منك وهي لا تفعله. أخذت على هذا شهرا رضي الله عنها لا تدري ما يخاض فيها، غافلة عما يكاد فيها وما تتهم فيه. تقول رضي الله عنها: وكنا لا نخرج إلى متبرزنا. المتبرز مكان البراز، أعزكم الله والحاضرين، إلا من الليل إلى الليل. ليه؟ ما السبب؟ ليس في بيوتهم كنف، مراحيض، يتبرزون في المناصع، أرض رخوة وفيها الجبال وفيها الحجارة. ولماذا يخرجون في الليل؟ لأنه أستر لهم. وليل كموج البحر أرخى سدوله
علي بأنواع الهموم ليبتلي، ألا أيها الليل الطويل ألا انجلي بصبح وما الإصباح منك بأمثل. ومن سترها ومن أدبها لا تخرج وحدها، خرجت معها أم مصطح وهي ابنة خالة أبيها أبي بكر رضي الله عنهم. قضوا حاجاتهم ورجعوا ناكفين إلى منازلهم، عثرت أم مصطح بمرط لها. ما مرطها؟ هو حجابها، جلبابها، يلبس فوق الثياب مثل العباءة مثل البشت. فلما عثرت قالت تعس مصطح، التعس الأم من ابنها، مثل قولة الناس المأخوذ جعل القوم تأخذه، كلمة تقال لا يراد منها الحقيقة. فقالت لها عائشة رضي الله عنها بئس ما قلت، أتسبين رجلا من أهل بدر، تعني ابنها. قالت أو ما سمعت ما قال، لأن مصطح ابن أثاثة ممن أشاع هذه الشائعة الباطلة وأذاعها بنقله لها. والشائعات هي منقولات للناس ينقلونها من غير تثبت لضغائن في نفوسهم أو لأغراض في قلوبهم أو لفساد وإفساد يقصدونه ويريدونه. والشائعات التي تدب بين الناس غالبها من هذا النوع، بعضها قول يقال لا يلقي له صاحبه بال ويخرج يدخل في الغيبة والبهتان كما سيأتي. قال أو ما سمعت ما قال، تقوله أم مصطح. قالت وما قال، فأخبرتها رضي الله عنها الخبر. ويا لله كيف وقع الخبر في تلك الليلة على قلب عائشة، سبحان الله العظيم. الآن أحست وربطت الأمور بعضها ببعض، كيف تغير النبي عليها وكيف صار الشأن وهي غافلة شهر كامل وهم يخوضون فيها. ثم إنها رضي الله عنها لم تنم تلك الليلة من هذه الشائعة والذائعة ودعاية السوء التي قيل في حقها، ورأت من النبي صلى الله عليه وسلم الجفا. أصبحت فكان من شأنها ما كان، أن استأذنت رسول الله أن تأتي أهلها، لم تقل النبي ولا كلمة، وهذا من عقلها رضي الله عنها. فأذن لها النبي صلى الله عليه وسلم فأتت والديها فدخلت عليهم وهم في حال مثلها أو أشد. تأمل يا رعاك الله أن يخاض في عرضك، في بنتك، في أختك، تهنأ بنوم، تطعم لطعام، أبدا، وإنما هو الهم والغم، والذي يبلغ في النفوس أعظم مبلغ ما سببه؟ الشائعات المغرضة والدعايات الكاذبة، يقولون وسمعنا وقالوا، تتكرر أفرادها كثيرا في هذه الأزمان التي خف فيها الدين وضعف، وقل فيها العقل ونقص، وكثرت فيها الضغائن والأحقاد، وفشت إلا من رحم ربي جل وعلا. دخلت على أبويها وهي تبكي وهم يبكون، ما بيدهم حيلة، والنبي صلى الله عليه وسلم في حال أشد. ليه يا أخواني في حال أشد من أبي بكر ومن زوجته أم عائشة ومن عائشة؟
لأن المقصود بهذا كله عرض رسول الله صلى الله عليه وسلم. ليس المقصود عائشة ولا أبوها. ليه؟ لأن عائشة بدلها 1000 عائشة، المرأة بدلها نساء كثيرات. إنما المقصود من قالة السوء في هذه الشائعة الباطلة هو عرض رسول الله صلى الله عليه وسلم من حنق وحقد وشنآن المنافقين في صدورهم. خطب الناس عليه الصلاة والسلام فحمد الله وأثنى عليه، ثم أعذر: إني أعذر إلى امرئ نال من أهلي ما نال، وما والله علمت على أهلي إلا خيرا. يقصد رأس المنافقين. قال: ولقد ذكروا رجلا اتهموه بالفاحشة مع عائشة، وهو من؟ صفوان ابن المعطل، وما أعلم عليه إلا خيرا، ولا يدخل على أهلي إلا وهو معي. فقام سعد بن معاذ، وحي والله ذاك السعد وما قال، سعد بن معاذ الأشهلي الأوسي، قال: يا رسول الله أعذرناك، فإن كان منا أي من الأوس فأخبرنا نأتيك برأسه. هذا القوم، هذا الصدق اللي ما عندهم في دين الله أدنى مجاملة، ولا عندهم في الغيرة على رسول الله أدنى مزايدة. فقال سعد بن عبادة وهم رجال يفهمون: كذبت والله لا تقتله، لأن رأس المنافقين من أين؟ من الخزرج، عبد الله بن أبي بن سلول. فتلاحى الحيان حتى كادوا أن يفتتنوا، فترك النبي ما بدأ به حديثه وأصبح يهدئهم ويسكنهم حتى سكنوا. لم يزل هذا الأمر يخاض فيه، وقد بلغ الأمر شأوه. وهذا لك عبرة ولكم سلوان أيها المفتونون وأيها المكروبون. إذا اشتدت الكربة واشتد الهم فإن تاليته الفرج. إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، لن يغلب عسر يسرين. وكانوا يقولون: اشتدي يا أزمة إيش تنفرجي. دخل عليه الصلاة والسلام على أبي بكر، تقول عائشة: وبقيت يومي ذلك كله وليلتي لم يرفأ لي نوم، لم يرفأ لي جفن، وإن وسادتي امتلأت من دموعي، تبكي رضي الله عنها. جاءهم النبي صلى الله عليه وسلم من غد، فدخل وسلم، وأبو بكر جالس، وأم عائشة جالسة، وعائشة جالسة. فقال صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، عليه الصلاة والسلام. فقالت رضي الله عنها: كم كان عمرها وقتئذ يا أخواني؟ أقل. الرسول تزوجها وهي بنت 6 سنين، ودخل عليها وهي بنت 9، ومات عنها وهي بنت 18 سنة. وهذه وقعت هذه بعد الأحزاب في السنة 5 من الهجرة، لأن فيها نزول آية التيمم التي قال فيها أسيد بن حضير الأوسي الأنصاري رضي الله عنه وعنهم: ما هذه بأول بركاتكم يا آل أبي بكر. كم عمرها وقتئذ؟ 12 سنة، وغدة طفلة بالنسبة إلى أعمار بناتكم وأخواتكم. لكن لا إله إلا الله
اسمعوا كلامها الذي هو عقل وإيمان وفهم وقرآن. فقال صلى الله عليه وسلم: يا عائشة إن كنت أصبت شيئا فاستغفري فإن الله يقبل التوبة. قالت: أما إني لو قلت لما صدقتموني، لو أتعذر وأتوب لما صدقتموني، ولكن شأني وشأنكم كما قال الرجل الصالح، تعني يعقوب عليه السلام، فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. كيف جاءها هذا الاقتباس من القرآن؟ لكن من كان بالله أعرف كان منه جل وعلا أجل وأخوف. قالت رضي الله عنها: وكان شأني في نفسي أحقر من أن ينزل الله في قرآنا، ولكني رجوت أن الله يوحي إلى رسوله ببراءتي. فبينما نحن كذلك إذ نزل عليه صلى الله عليه وسلم ما نزل عليه الوحي. قالت رضي الله عنها: وهو أشده ما يكون عليه حتى إنه ليتفصد عرقا من جبينه في اليوم الشاتي من شدة ما يلقى عليه، حتى تجلى ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وش تظنون أبو بكر في هذه اللحظة يخشى أن بنته قارفت شيء فتكون مسبة له؟ وهكذا الشدائد وهكذا الكروب ما أن يبلغ مبلغها شدتها إلا والفرج إثرها قريب. سري عن النبي صلى الله عليه وسلم فغدا وجهه كهذه المذهبة، استنار، فقال: أبشري يا عائشة. وأنزل الله فيها الآيات 10 من أوائل النور: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير، والذي تولى كبره منهم له عذاب أليم. الآيات. فقرأها النبي صلى الله عليه وسلم عليهم، لأن الله لم يضيع عباده ولا أولياءه، خيض فيهم هذا المخاض. لم يأتي أبو بكر إلى عائشة يحملها إلى بيته، عقل ودين، ولا لا يا أخواني؟ تخيل أنت تقع في هذا الموقف وبقيت شهرا على هذه الحال، أنزل الله براءتها، تهلل وجه النبي عليه الصلاة والسلام. والشائعة في عرض رسول الله، قالت السوء في عرض رسول الله، فقالت أمها: قومي إلى رسول الله، قومي إليه إكراما له. فقالت رضي الله عنها وهي بنت 12 سنة أو 13 سنة: والله لا أحمده ولا أحمدكم، إنما أحمد ربي الذي أنزل براءتي. وهي تقول: والله إن شأني في نفسي أحقر من أن ينزل الله في قرآنا يتلى. لكن الله جل وعلا يكرم أولياءه ويحسن إلى عباده، لأنه جل وعلا الكريم الأكرم. إذا أقبل عليه عبده يمشي أقبل الله إليه يسعى، إذا تقرب عبده إليه شبرا تقرب الله إليه باعا. كرما منه سبحانه. قد قالت قبلها: أما
لو قلت لم تصدقوني. كل هذا من الشائعات التي كانت بين أشرف الناس، خاض فيها من خاض من الصحابة. وقد استدعى النبي صلى الله عليه وسلم لما بلغ الأمر مبلغه عليا وأسامة بن زيد يستشيرهما، فعلي رضي الله عنه قال مراعيا خاطره عليه الصلاة والسلام: ما ضيق الله عليك يا رسول الله، فالنساء غيرها كثير. وقال أسامة بن زيد وهو قريب من سن من؟ عائشة، قال يا رسول الله والله ما علمنا على أهلك إلا خيرا، ما علمنا على أهلك إلا خيرا. هذه الشائعات وما تأتي به أنواع المغاث والملاهد والهموم والغموم. إذن لماذا نكون نحن سفراء لها وناقلون مشيعون مذيعون لها بأنواع الإشاعات والإذاعات؟ وما الوسائل الجديدة في التواصل وما سيأتي مما لا نعلمه إلا يكرس هذا المعنى، والثمرة إخذال وتخذيل، بل وإرجاف وترجيف في المؤمنين. وهذان هما شعار المنافقين، يخذلون في المؤمنين ويرجفونهم. وأسهل ما على الواحد من نقص دينه وضعف عقله ودناءة طبعه ونقص مروءته يقولون سمعنا وقالوا، إذ تلقونه بألسنتكم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. والشائعات هي ذرائع أعدائنا، وأعظم العداوة عداوة الدين. كل العداوات قد ترجى مودتها إلا مودة من عاداك في الدين. هي ذرائع أعدائنا ووسائل خصومنا لإضعافنا وإشغابنا ونشر القالات السوء بيننا. كما تكون في الخاصين منا تكون أيضا في مجموع أمتنا. وانظروهم في من يزعمون أنهم معارضين وهم خدام لأعدائنا الكافرين والمبغضين والحاقدين، كيف يبثون عبر هذه الوسائل إليكم ما يفت هذا الاجتماع بينكم وبين ولاة أموركم، كيف يذيعون قالات السوء ويتفننون في نشرها. ويا لله ما أجلدهم على ذلك. وقد تعجب النبي صلى الله عليه وسلم من جلد الفاجر ومن خور وضعف المؤمن. ما يتعبون فيما يبثونه من الشائعات مرة بعد مرة على علمائكم وعلى ولاتكم وعلى شيوخكم وعلى أفرادكم. لا رقيب من الله ولا مخافة منه، إنما هو الحقد والشنآن المحرك لهذه الشائعات. علمنا هذه الجهة وهذه الجبهة. ما شأنك أنت أيها المؤمن وأنت أيها المؤمنة؟ إنما شأننا أن نتعبد لله بما تعبدنا به، وأن نطيعه بما أمرنا به أينما تعبدنا وأينما أمرنا. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، القراءة الأخرى فتثبتوا. تأكد، استتبع، تقصى الخبر إن كان مما يعنيك، وإلا فاضربه وراءك إن كان مما لا يعنيك. وهكذا هي أكثر الأخبار وأكثر الشائعات من هذا الصدد. فتثبتوا أن تصيبوا قوما بجهالة. جاءت قوما منكرة تدل على العموم، بجهالة في سوء الظن بهم، وسوء الظن بالمؤمن حرام. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا. ما هو بيحملك سوء الظن على التجسس
والتحسس وكشف العورات وإذاعتها، صرت بهذا مطية للشياطين وداعية إلى الغواية، فكل من تأثر بقولك وبشائعتك تتحمل وزره. تحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. جاء في الصحيحين من حديث سمرة بن جندب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى بهم صلاة الغداة، وصلاة الغداة هي صلاة الفجر، واستقبل الناس، ربما سألهم: من رأى منكم الليلة رؤيا؟ في ذلك اليوم قال صلى الله عليه وسلم بعدما حمد الله وأثنى عليه، قال: أتاني الليلة آتيان من ربي فقال لي انطلق، فانطلقت معهما. ترى منام الأنبياء وحدهم وحي، ومنام غيرهم ليس بوحي، لا ينبني عليه حكم شرعي ولا اعتقاد ديني ولا حلال ولا حرام. أقول ذلك يا أخواني لأن من الناس من إذا رأى شايبة أو عجوزة أو جدة أو جدة في المنام إذا قام الصبح يروح يذبح ذبيحة يتصدق بها عليهم، وبذا واقع هذا لا أصل له. يعني ما تصدقت إلا شفتهم في المنام، وين دعائك لهم؟ هذا لا أصل له. فقال لي انطلق، فانطلقنا. قال: فأتينا على رجل وعنده أكوام حصى، وآخر يسبح في بحر من دم، فكلما أقبل عليه فغر له فاه فألقمه حجرا، فذهب يسبح ثم يعود لمثلها. قلت: سبحان الله، ما هذان؟ قال: هذا آكل الربا ومؤكله. هكذا عذابهم في البرزخ إلى أن تقوم الساعة. فقال لي انطلق، فانطلقنا، وإذا رجل وتحته آخر فيرفع حصاة يا الله يقلها من ثقلها، فإذا رفعها رثق بها رأس هذا الذي تحته، فتدهده رأسه طار، فلا يحمل الحصاة مرة أخرى إلا وقد رجع رأسه كما كان، فيثلمه أخرى. قلت: سبحان الله، ما هذان؟ قال: هذا الرجل يأخذ من القرآن ثم ينام عن الصلاة المكتوبة، صلاة الفجر أو غيرها من الصلاة، يقدم النوم على أدائها. فقال لي انطلق. قال: فانطلقنا، فأتينا على رجل وبيده كلوب مخلب، وآخر تحته فيشرشر فاه إلى قفاه بهذا الكلوب، ومنخره إلى قفاه، وعينه إلى قفاه. قلت: سبحان الله، ما هذان؟ حطوا بالكم، ترى هذا اللي احنا فيها اليوم في هذه النصيحة وفي هذه المحاضرة. قلت: سبحان الله، ما هذان؟ قال: هذا الرجل يخرج من بيته فيلقي بالكذبة فتطير في الآفاق، تبلغ ما بلغت، شائعة، كذب، يقول أنا أمزح، يقولون سمعنا، هذه ما تنفعك، ما تنفعك في أمر يتعلق بجماعة المسلمين إذا جررت إلى التحقيق وإلى التدقيق، فكيف بأمر دين الله عز وجل الذي يجمع لك حتى يكون التحقيق والمحاسبة فيه في الدار الآخرة. يلقي بالكذبة. حطوا بالكم يا أهل الجوالات، يا أهل الواتسات، يا أهل السنابات، يا أهل الوسائل المختلفة، يلقي بالكذبة تطير في الآفاق، تبلغ أقاصي الدنيا وهو ما تحرك. من أين؟ من الشائعات الكاذبة والدعايات المغرضة وقالت السوء التي صاحبها لم يتحققها ولم يتثبت منها.
هب أن الأمر الذي بلغك حق، ما الفائدة من نشره وإذاعته؟ ماذا تستفيد؟ عشان يمدحونك الناس والله جاب فلان العلم، ويا خيبتك، ثم ماذا؟ وأقول ذلك يا رعاكم الله لأن طلبة المدح والتمادح صارت من مظاهر المجتمع الفاسد للأسف. هم الصغير والكبير أن يمدح، والله نعم، وبيض الله وجه فلان، وأنعم. من استشهدك على ذلك؟ إهياط في الكلام، نشأ عليه الصغار وهرم عليه الكبار حتى ظنوه أنه من المراجل. الشائعات من هذا الباب، حتى يقال فلان جاب العلم، وإذا قالوه وش تستفيد؟ ما ثمرته؟ هل نشرت بينهم علما نافعا ينفعهم الله به في دينهم ودنياهم؟ هل دللتهم على خير، أو أنك أرجفت فيهم وخذلتهم وأشعت فيهم شائعات السوء والقلاقل، وما أكثرها في هذه الوسائل، بل امتلأ بها الفضاء عفنا يا أخواني، إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم، وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. تسمع خبر موت عظيم، اسكت، ما أنت ملزوم، ادعو بالرحمة، سل الله عز وجل ألا ينزل علينا سخطه ومقته، هذا اللي ينفعك وينفع غيرك. أما تكون مجيرا لقلات وشائعات بين الناس ترهبهم أي تخوفهم، أو ترعبهم، أو ترجفهم، أو تخذلهم، فتكون بهذا عونا للشيطان، عونا للشيطان عليهم. وقد وصف الله المنافقين بذلك فقال سبحانه: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف، الأمن أو الخوف بالعبارة المعاصرة الحرب أو السلم، الخير أو الشر. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، طاروا به كل مطار. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. هذه الآية كأن الله يخاطبنا بها الآن يا أخواني. إذا جاء أمر من الأمن، السلم، الخير، المكافآت، الرواتب وغيرها أذاعوا به، أو الخوف، ما يقلقهم ويخوفهم ويرجفهم، أذاعوا به. هذا المنافقون. ولو ردوا هذا الأمر إلى الرسول في حياة النبي عليه الصلاة والسلام سلموا. بعد موته رد إلى وحي ربي الذي جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم. من أولي الأمر؟ صنفان اثنان: العلماء فيما يفقهون من دين الله ويعلمونه، والسلطان والأمراء فيما يتعلق بأمر الدنيا وجماعة الناس وحفظهم وصيانتهم. لعلمه الذين يستنبطونه منهم، علمه أهل الفقه من ولاة الأمور بأنفسهم أو بأعوانهم ومعينيهم ومستشاريهم. ثم قال جل وعلا: ولولا فضل الله عليكم، أي بما تفضل به عليكم من هذا الرسول وهذا الدين الذي حثكم وأمركم بالاستقامة عليه، فباستقامتكم عليه تنالوا هذا الفضل. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. قالوا من اتباع الشيطان أن يكون ذائعا لمقالته، ناشرا لها، داعيا غيره إليها من أنواع الشرور وأنواع الباطل. إذا علمنا هذا يا رعاكم الله
فكونوا أنتم السد المنيع للشائعات المغرضة والدعايات الكاذبة والأقوال والأفعال والصور والمقاطع المجتزأة التي ثمرتها ماذا؟ التخذيل، وثمرتها الإرجاف والتخويف وإرعاب المؤمنين، حتى وإن جاءتك من غيرك في الجروب المهملات، لأنك إذا طالعتها مرة وثنتين أثرت فيك، فربما من عجلتك تجيرها إلى غيرك. انتبه من ذلك حتى تسلم، ولعلك تسلم، عساك تسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم اللهم تسليما. اللهم اجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن ومن أعلام الفتن ومن شعاراتها ومن دعاياتها، واحفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك وعنايتك، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم إنا نسألك بوجهك الكريم وباسمك الأعظم فردوسك الأعلى من الجنة، وأن ندخلها بغير حساب ولا عذاب. اللهم خففنا من الحساب والعذاب، وأحل علينا رضاك فلا تسخط علينا أبدا. نسأل الله ذلك لنا ولكم ولوالدينا ووالديكم ومشايخنا وولاتنا وذرارينا ولجميع المسلمين والمسلمات، إن ربي سبحانه جواد كريم، والحمد لله رب العالمين. وأعتذر إليكم أيها الإخوة على الإطالة والتطويل. نعم. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. ودي تعيد السؤال سلمك الله. أي نعم. ويكون هذا الحديث غير مثبت في صحتها أو في سندها، هل يدخل في هذا؟ هذا سؤال مهم أشكرك عليه. هل نشر الأحاديث التي تأتي عبر الوسائط المختلفة أو ما يشاع ويعاد في المجالس وهو لم يتأكد من صحتها أو يغلب على ظنه ضعفها، هل يدخل في هذا الوعيد؟ الجواب نعم. فقد ثبت في الحديث المتواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قال علي ما لم أقل، في رواية: ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. ترى منها إشاعتها وإذاعتها بين الناس، وكثير ممن يذيعها في الرسائل وفي الوسائط همه ومراده الخير، سمع حديثا فاستغربه، سمع أجورا مرتبة في هذا الحديث فاستعظمها وأراد بنا الخير. لا تعجل، احذر الطفاقة حتى تتأكد وتستبين من صحتها بنفسك عن طريق البحث عنها أو بسؤال أهل العلم يكفونك إياها. وإن كذبا على رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس ككذب على غيره، لأنه المبلغ عن دين الله، وهو القائل صلى الله عليه وسلم: إن كذبا علي ليس ككذب على غيري، ومن قال علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار، وعيد له بجهنم، وتبوء المقعد لطول المكث فيها. نستجير بالله من ذلك، والله أعلم. نعم. كذلك شيخنا يقول يعني في قضية نشر الإشاعات يا شيخنا، أي بعض الشيخ قد ينشر بعض الإشاعات يقول أنا ما لي دخل، أنا فقط مجرد ناقل. أي
ولو أنه أمسكها عنده قد يكون يعني يغلق هذا الباب، لكن نعم. يقول أنا ما لي دخل، هذا فقط مجرد ناقل. هذه أشرنا إليها في المحاضرة. يقولون إذا نشر الشائعة في وسيطة من الوسائط، في الواتساب، في الجروبات، في السناب، في التيك توك، في التويتر، في القنوات، في غيره، يقول أنا ناقل خبر طار بين الناس فنقلته، أنا ما لي شغل، ما هو أنا اللي قلته. نقول المعين كالفاعل. الله جل وعلا وش يقول في أصل عام؟ ولا تعاونوا على إيش؟ على الإثم والعدوان. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في مثل هذا تخصيصا: بئس مطية الرجل إيش؟ زعموا، يقولون سمعنا أن ناقل مجرد ناقل لا يخليك ذلك من التبعة، لا يخليك من الملامة والمسؤولية. وإني والله لأعجب ممن يردد مثل ذلك ولو كان أمرا يتعلق بالسياسة لما جرؤ على نشره، وإذا تعلق بدين الله وإخذال المؤمنين وإرجافهم كان من أسعى الناس إليه. لعب عليه الشيطان، لعب عليه هواه، لعبت عليه نفسه الأمارة بالسوء، طلب أمرا من لعاعة الدنيا مدحا وغيره فيشيعها ويذيعها. والعجيب أنه إذا أذاعها وشاعها لم يلتفت الناس إلى مصدرها، وإنما نظروا في هذه الشائعة نفسها، فما حصل مراده من طلب المدحة وطلب الثناء، وأنه أتى بالخبر الأول. نعم. أيضا هنا سؤال شيخ يقول في قوله تعالى إن جاءكم فاسق، هل يرتفع الفسوق عن ناقل الخبر إذا ثبت الخبر؟ هذا سؤال لطيف. الله جل وعلا يقول: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بإيش؟ بنبأ، يعني بخبر، سماه فاسقا. الخبر لما نقله هذا الناقل لم يعلم هل هو صحيح ولا غير صحيح، من العجلة والطفاقة ونقص العقل وضعف الدين أسفاعه. لو تبين بعد مدة أنه صحيح نقول أنت في أثناء نقلك وإشاعتك إياه أنت آثم وأنت فاسق. ليه؟ لأنك لم تتثبت، لم تتبين كما أمرك الله. ولو كان الخبر بعد ذلك اتضح أنه صحيح، لأن فرضك عند بلوغ هذا الخبر وهذه الشائعة أن تتثبت، تتأكد، وإلا فمن ملزوم. لن يسألك أحد لما لم تنقل ذلك، لمن لم تذعه وتشعه بين الناس، فأنت مشارك في هذا الإثم بإذاعته. ومن هذا الباب يا أيها الإخوة أن من المسلمين من صاروا دعاية مجانية لأعدائهم المغرضين والحاقدين. ترى حنا دعايات لهم بما نتداوله في مجالسنا ووسائلنا ومجموعاتنا من هذه الدعايات الباطلة، والله قالوا كذا نذيعها. إذن دعاية مجانية لهم، أنت خدمتهم من حيث لم تحسن ولم تحسب أن هذه خدمة لهم. الحذر الحذر يا أخواني. تفضل. يقول أخونا: لو كان ناقل الخبر صادق وهو خبر صحيح لكن فيه غيبة، فيه بهتان، فيه قالت سوء، فأنت شريك لها في الإثم. ولو كان الشيء عادي كما يقولون، بعض الناس يقول هذا عادي، استسهال للمعصية. في الصحيحين قالت عائشة رضي الله عنها في إحدى أمهات المؤمنين: حسبك من فلان إنها قصيرة، إنها قصيرة. فقال صلى الله عليه وسلم وقد تغير وجهه: لقد قلت يا عائشة كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجته. نحسبه هينا وهو عند الله عظيم. فهذه القالة التي قيلت ولو كان قائلها صادق
والشائعة صدق وفيها غيبة لأحد أو نم عليهم فأنت شريك في الإثم بما أذعته وأشعته ولو كان أصلها صحيح. فإن الغيبة يقول فيها النبي صلى الله عليه وسلم معرفا لها هي ذكرك أخاك بما هو فيه. قالوا يا رسول الله أرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. فهو دائر بين غيبة كبيرة من الكبائر وبين بهتان وهو أعظم منها، والله أعلم. نعم. يقول السائل: لماذا قال الله تعالى اجتنبوا كثيرا من الظن ولم يقول اجتنبوا الظن كله؟ هل هناك من الظن ما هو مباح؟ في قول الله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، لأن من الظنون ما هو خير. ظنك بالمؤمنين خيرا، ظنك الخير بالعلماء بولاة الأمور، ظنك الخير بأهلك وولدك، هذا لم تؤمر باجتنابه بل حثثت عليه وأمرت به، لأن الظن الحسن ممدوح والظن السيء هو المذموم. ولهذا وصفه الله بظن من؟ بظن الكافرين والمشركين والمنافقين، الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء. وأقبح الظن وأفظعه ظن السوء بالله، أن الله لا يرحمك، أن الله لا يغفر، أن الله لا يكرم عباده. وظن السوء بالله في أسمائه وصفاته في أفعاله، ظن السوء بقدر الله، أن الله أراد بك الشر والسوء، هذا من ظن السوء بالله. ولهذا قالوا في القدر فتش نفسك، هل عندك ملامة على القدر؟ الأقدار المؤلمة، رحت المستشفى قالوا فيك سرطان، قالوا في حبيبك جلطة، تجارتك خسرت، وش ينشأ عندك عندئذ؟ ينشأ عندك هذا الظن، الملامة على القدر. ليه أنا يا ربي؟ ليش يقع علي كذا دون غيري؟ فتش نفسك عند وقوع المصائب والبلايا، هل عندك هذا التعنت وهذه الملامة؟ فإن تنجو منها تنجو من ذي عظيمة، وإلا فإني لا إخالك ناجيا. من ظن السوء أن تظنه بأهلك بولدك بعرضك من غير بينة، هذا إثم، لأنه انطوى قلبك على ظن السوء. من ظن السوء ظنك السوء بالمؤمنين في رجالهم وفي نسائهم، تظن السوء بالعلماء ما بينوا خافوا قصروا، تظن السوء بولاتك أنهم ظلموا واستأثروا، خصوصا إذا دغدغ في الناس أمر المال والدنيا والمناصب، يأتي هذا الظن والشائعة تسيع في النفوس. فقال جل وعلا اجتنبوا كثيرا من الظن، أي من ظن السوء في مقابل الظن الحسن، إن بعض الظن إثم. ولهذا قال ولا تحسسوا، وقال ولا تجسسوا. نعم. في سؤال شيخ خارج الحديث يقول: ما حكم صلاة المأموم منفردا لوحده خلف الصف؟ صلاة المأموم وحده خلف الصف لا تصح في قول جمهور العلماء، ودليلها قول النبي صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمنفرد خلف الصف، وهذه الصلاة تعتبر باطلة. ماذا يفعل من جاء منفردا خلف الصف؟ أما مساجدنا فلو يخلخل الصفوف يعين محل 2 أو 3 من تفحيج الناس في صلاتهم، فيخلل الصفوف ويسد خللها، وإلا يتقدم فيكون عن يمين الإمام. وإن لم يكن هذا ولا هذا فلا يصح أن يجذب مصليا أمامه ليصلي معه، بل ينتظر إن جاء أحد، وإلا صلى بعد الصلاة وحده، لأنه امتثل أمر الله وأطاع أمر رسوله
صلى الله عليه وسلم بعدم صلاته منفردا وحده خلف الصف، والله أعلم. سم. نشر الإشاعات التي لم يتحققها صاحبها ويذيعها هو بحد ذاته كبيرة، فكلما كانت الشائعة أعظم خطرا كلما كان الإثم أعظم ذنبا. والشائعة على العلماء وعلى الولاة أعظم من الشائعة على أفراد الناس. من الناس من يشيع شائعة على المحتسبين من رجال الحسبة، سواء في الهيئات، هيئات الأمر والنهي عن المنكر، في الشرط، في رجال البلدية، لإغراض في نفسه. هذا أشد من شائعة ينقلها عن غيرهم ما يظن أنها بلغت ما بلغ. ورب يعلم من قلبك نيتك وقصدك، وباعث هذه الشائعة في إذاعتها، لأن جل الشائعات إن لم يكن كلها مبعثها من الحقد والحسد والشنآن والضغائن في النفوس. وتأملوها فيما تأتيكم عبر الوسائل المختلفة ممن يزعمون أنهم معارضين. وش قصدهم؟ قصدهم أن يفتوا هذا الاجتماع، أن يوهنوا شأن الجماعة التي نحن نرفل بها حتى صرنا في هذا الخير وفي هذه المصاف من رغد عيش وأمن في البلاد وطمأنينة بهذا الاجتماع، اجتماع الكلمة. وإشاعة الشائعات عن أهل الإيمان وأهل الخير وأهل القرآن لها من هذا نصيب، باعثها الحقد عليهم والبغض لما هم فيه، وربما باعثها البغض لهذا الدين كما هو حال المنافقين. نعم. شيخنا هنا سؤال يقول: إذا قرأ الإمام إن الله وملائكته يصلون على النبي، فهل نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم أثناء الصلاة؟ اللهم صل وسلم عليه. إذا قرأ الإمام آية فيها ذكر رسول الله كآية الأحزاب إن الله وملائكته يصلون على النبي، أو آية الفتح محمد رسول الله، أو آية الصف مبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد، أو في أول التحريم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك، لا بأس أن تصلي على الرسول في سرك، لأن صلاتك على الرسول في سرك ذكر من جنس الصلاة، والأولى الإنصات، لأن الله قال وإذا قرئ القرآن فإيش؟ فاستمعوا له، هذا واحد، وأنصتوا، هذا اثنين، لعلكم ترحمون، فيستمع وينصت. لكن إذا قرأها الإمام في خطبة الجمعة في آخرها صل وسلم، لأن صلاتك وسلامك لا يثلم استماعك لكلام الإمام، ولا يكون من الكلام واللغو الذي يخرجك عن هذا المعنى. كما لو أمنت على دعائه إذا دعا، تأمينك على دعائه ليس من اللغو، وإنما من تمام استماعك لخطبته. والله أعلم. نعم. هنا سؤال يقول: تشغيل سورة البقرة بالمسجل أو الجوال في البيت، الفضل الذي جعله الله عز وجل لسورة البقرة هو في قراءتها. البيت الذي تقرأ فيه البقرة لا يقربه شيطان. البقرة أخذها بركة وتركها حسرة، ولا تستطيعها البطلة. إذا كان يعجز عن قراءتها لجهالته يجهل فلا بأس أن يسمعها، أما يشغلها سماعا وهو لاهٍ عنها يرجو منها ما ذكر الله فيه وما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم فيها من البركات، لا أظن هذا يبلغه، والله أعلم. نعم. سؤال يقول: رجل سقط منه منديل أثناء الصلاة ثم انحنى لأخذ المنديل، فهل هذا الانحناء باطل أو يبطل الصلاة؟ من سقط منه شيء في أثناء صلاته ولا يضره سقوطه فالأولى يتركه، وأما إذا كان لا يخاف عليه أن يشغله فأخذه إياه وإن كان فيه انحناء مكروه لكن لا يبطل صلاته، والله أعلم. فيه سؤال الشيخ يقول: قول القائل
أنا حظي شيء أو حظي ما هو طيب، أي. هل هذا من التطير والتشاؤم؟ قول القائل أنا حظي شين، ولا حظي ما هو طيب، ولا ما بعد عينت التوفيق، هذا نوع من أنواع اعتراضه على قضاء الله وقدره. هذا أولا. والاعتراض على القضاء والقدر مما يضعف هذا الإيمان أو ينقص كماله الواجب. وقد يكون أيضا هذا من التطير والتشاؤم، يحسس نفسه بهذا الشؤم وهذا النحس الملازم له والتطير الذي هو فيه، وكلاهما ذنبان كبيران يخلان بكمال التوحيد الواجب، والله أعلم. نعم. وهنا شخص يقول يا شيخ: إذا اغتسل الرجل ليوم الجمعة هل يجزئه عن ذلك في الوضوء أم لا بد أن يتوضأ؟ من اغتسل الغسل الواجب من حدث، من احتلام، أو اغتسل الغسل المستحب. المستحب يا شيخ. اي نعم. واشتمل غسله على أمرين: الأمر الأول النية، نية رفع الحدث. الأمر الثاني على مضمضة واستنشاق، كفاه غسله عن الوضوء، كفاه غسله بهذين الشرطين والقيدين عن الوضوء. والأولى في الغسل أن يأتي على أكمل صوره، لأنه يتكرر منك باستمرار كالوضوء. فتبدأ أول ما تبدأ بأن تفيض الماء على فرجك، ثم تتوضأ وضوءك للصلاة، ثم تفيض الماء على رأسك 3 حتى تشبع شعرك في أصوله بالماء، ثم جانبك الأيمن، ثم جانبك الأيسر، ثم تغسل قدميك وتخرج. وهذا هو الغسل الكامل، اشتمل على وضوء في أوله ثم تعميم للبدن بالماء في آخره. والله أعلم. في سؤال الشيخ تقول أنها كانت تصلي الفروض كاشفة القدمين، وعلمت من إحدى صديقاتها أنها لا يجوز، فماذا تفعل؟ وهل تعيد الصلوات التي كانت تصليها؟ إذا كانت تحصي الصلوات التي صلتها وهي كاشفة القدمين يجب عليها أن تعيدها. أما إذا كانت كثيرة لا تحصيها أو يشق عليها أن تصليها لكثرتها وكانت جاهلة، فتستغفر ربها جل وعلا وتتوب إليه وتحافظ على سترها في صلاتها. والمرأة في صلاتها يجب أن تستر جميع بدنها إلا وجهها، ما لم تكن في حضرة الرجال الأجانب، والله أعلم. السؤال يقول: ما حكم من كان مقصرا في صلاته طول عمره الماضي، يترك بعض الصلوات دون قضاء ويتأخر في بعضها ويصلي بعضها بدون وضوء؟ صلواتك الماضية ما أظنها صلاة مسلم يا أخي، واحمد ربك أن الله من عليك فأسلمت بعد ردتك، فحافظ على صلاتك فإنها عنوان صلاحك وعنوان دينك. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. وهذا الاستخفاف، مرة يصلي بلا وضوء، ومرة يجمع الصلوات آخر اليوم، ويمر عليه أيام لا يصلي، هذه حال غير المسلمين. ولهذا تعذر الكفار في النار، قالوا لم نكن من المصلين في سبب دخولهم النار. واحمد ربك أن الله من عليك فاثبت وحافظ على صلاتك لأنها عماد دينك، وسل ربك العفو والتجاوز عما كان من تقصيرك. رحمنا الله وإياكم وجميع المسلمين، والله أعلم. نعم. يقول: ما حكم وضع صور الميت خلفية في الجوال؟ لا يجوز وضع صور الميت لا في الجوال ولا في الجدران ولا في غيرها، ووضعها بهذه الصفة إن كان الميت راضي يعذب عليها. ولا توضع الصور إلا حاجة يحتاج إليها، كالجرائم، كإثبات الأمر، كالتعريف به ثم يزيلها. أما تجعل في مثل هذه المثابة لتعظيمها أو تذكرها فهذا الفعل حرام، والله أعلم. نعم. قتل النمل في البيوت يا شيخ، هل هو جائز خاصة مع الصيف يخرج نمل كثيرا؟ النمل ولا العقارب؟ النمل ولا الحيات؟ النمل. يا أخواني،
نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن قتل النمل والنحل وعن قتل الضفدع والهدهد، وما نهى النبي عن قتله حرم، لأن النهي يفيد التحريم. وظهور النمل في البيوت في الحر لا يؤذيك، قد يؤذي منظرك ومنظر بيتك، أما أذيتم في نفسك لا يؤذيك. لا يقتل إلا ما كان مؤذٍ بطبعه، والنمل لا تؤذي بطبعها، بل هي أمة من الأمم التي تعبد الله، وهي مثال للنشاط والنظام، فلا يجوز قتلها. في البيت نمل كبار تشغلنا، نقول حرجها واجعل حول بيتها المبيد، لا هي حتى ترتحل عنك، لكن لا تؤذيها، تكون خصما لها يوم القيامة. خرج نبي الله سليمان يستسقي، وقد مكنه فآتاه الله ملكا لم يؤته لأحد قبله، وإذا نملة قد استلقت على ظهرها ورفعت قوائمها. كم قوائم النملة؟ أو 8، فرفعت قوائمها تستسقي الله، قال ارجعوا فقد سقيتم بدعوة غيركم. هذه ارحمها ليعظم أجرك. كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا أكل الخبز يفت منه فتات فيجمعه في ثوبه فيحمله ويلقيه عند الباب، فيقال لمن هذا يا أبا عبد الرحمن؟ فيقال هذا لجيراني. من جيرانه؟ النمل وخشاش الأرض. نعم. هنا سؤال الشيخ يقول: صلاة المسافر خلف المقيم لو أدرك منه ركعتين فقط هل يتم؟ إذا صلى مسافر خلف إمام مقيم، المسافر يجوز له قصر الرباعية والمقيم يتمها، فلو أدرك المسافر المقيم في الركعتين الأخيرتين يقوم ويكمل 4 ركعات. لو أدرك المسافر المقيم في التشهد الأخير وسلم الإمام يقوم فيصلي 4 ركعات لا يجوز له أن يقصرها. سئل ابن عباس رضي الله عنهما: ما بال المسافر يصلي خلف المقيم فيتم الصلاة؟ قال: تلك السنة تلك السنة. ولعموم قول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإمام ليؤتم به، أي ليقتدى به. فإن صلى المسافر إماما جاز له القصر، ويشير لمن وراءه أن يتموا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالناس عام الفتح في مكة، فقال لأهل مكة: أتموا صلاتكم يا أهل مكة فإننا قوم سفر. وهذه سنة لا تطير بخشمك وتستثقلها. بعض الناس يقول: ليش يصلي ما دام انه يقصر الصلاة؟ طيب صلى وقصر وأتممت، جت العافية، هذه سنة النبي عليه الصلاة والسلام. لكن الناس يا أخواني عموما أعداء ما جهلوا، فما جهلوه أنكروه وعادوه، والله أعلم. نعم. كتب الله أجوركم شيخنا وشكر الله سائركم. الأسئلة كثيرة ولكن ضيق الوقت، فنقول إلا كتب الله أجركم شيخنا وشكر الله سائركم. آمين وإياكم، والمعذرة على التطويل عليكم أيها الإخوة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.